السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير كي راكم تفرجوا في هذا الفيديو. رمضانكم مبارك وصحة فطوركم. صليوا على النبي عليه الصلاة والسلام. اليوم جيتكم بكراطه خفيفة خفيفة كاع واش كاين، كراطه تاع الباذنجان وبطريقة سهلة وسريعة. Bon، تحتاجي في الوصفة دجاج مرحي ولا لحم مرحي كيما تحبي. هنا كنت déjà طيبته ودرت فيه حبه بصل صغيرة، قليت هذيك البصله، درت هذاك اللحم يطيب، ومن بعد كي طاب اللحم وطاب البصل كسرت عليهم حبه تاع بيض وشوية معدنوس و bien sûr les épices وبالملح بلا ما ننساوهم. تسحقي في التزيين فخوماج، تسحقي ايضا حبه تاع طوماطيش و4 فصاص تاع ثوم، ولا عندك كبيرة ديري زوج، وتسحقي تاني طوماطيش تاع les boîtes، وتسحقي حبه باذنجان تكون طويلة. هنا درت la sauce تاعي طيب، درت هذيك الحبة تاع الطوماطيش ربيتها، درت معاها حبه مغرفه تاع طوماطيش تاع les boîtes، ودرت ثاني هذاك الثوم كيف كيف ربيته، ومن بعد درت les épices فلفل كمون وملح وخليتهم يطيبوا. وبلا ما ننسى تاني درت هنايا الزيت. رديت la sauce تاعي طيب، ومن بعد جيت هنايا نعمر الباذنجان تاعي بهذاك ال poulet haché. هنا ديما خيري كي تروحي تعمري الباذنجان ديما خيري ال côté اللي يجي شوية عريض، ديري فيه ال viande hachée، ال poulet haché كيما راكي تشوفي، ديري فيه وبداي لوي في الحبة تاعك وحطيها. هنا كانت la sauce تاعي c'est bon راهي، خاطر كنت درت لها نص كاس تاع الماء parce que درت حبه طوماطيش ما درتش بزاف، donc نص كاس تاع الماء مرقتها باش تكمل طيابها. و en même temps جبت هذاك الفرماج، هنا الفرماج اللي نشريوه فرماج تاع les boîtes، انت قادرة تشري تاع هذوك تاع الميزان كيما تحبي. هذاك انا درت له شوية حليب برك، شوية حليب درتو شغل باش نكمل نذوبو باش يقدر يغطي لي ال plat. في عاود ندير بشاميل درت فرماج خير. هنا كي طابت la sauce تاعي عمرت، درت الطبقة تاع la sauce، من بعديك عمرت فيها هذيك الحبة تاع الباذنجان. شوفي هذيك الحبة عمرت لي ال plat هذا اللي عندي، ال plat اللي عندي صغير، درت فيه قطع تاع الكومومبير، وما زدت الطبقة تاع la sauce اللي بقات لي، ومن بعديك غطيتها بالفرماج اللي كنت ذوبته مع الحليب. Voilà كي قريب يأذن المغرب رديتها في الكوشة، هذاك الفرماج عاود شد روحو شوية، وهي عاودت سخنت لي باش نحطها شغل سخونة ما نحطهاش باردة، والحمد لله يا ربي عجبتهم وكلاوها. وان شاء الله نتوما تاني تجربوها parce que vraiment بنتها ولا اروع. جربوها وردوا لي الخبر وقولوا لي في les commentaires est-ce que عجبتكم الوصفة. وهكذا يعني هذه وصفات سريعة ماش حتاخذ لك بزاف الوقت وماش حتاخذ لك بزاف الجهد، وان شاء الله تعجبك. نتلاقاو في فيديو اخر، سلام.